السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد في هذه القناة هذه. المهم ما عرفتش الموضوع ديال اليوم علاش غنهضر بالضبط. okay، بما انه انا في الطبيعة هذه الجميلة في بلادنا الجميله، البارح بانت واحد الظاهرة اللي غريبة عجيبة تستدعي ان نتوقف عندها. الظاهرة اللي بانت هو انه في واحد الحيط في باب دكاله شفنا اصحاب القبعات السود كيمارسوا الشعائر ديالهم الدينية بحال هما وسط تل ابيب، في حين انه تل ابيب براسها راكم عارفين واش خاصهم يكونوا تما ولا ما خاصهمش يكونوا تما، موضوع اخر هذاك. المهم زعما الفكرة وما فيها انه واش داكشي اللي دار تما خاصو يدار او لا من حقهم يديروه. انا بالنسبة ليا كنشوف بانه ما خصوش يدار. اييه حنا مع اختلاف الاديان، كل واحد الدين ديالو يدبر راسو، ولكن يمشي يمارسو عندهم، ما يجيش يمارسو عندنا حنايا بديك الطريقة اللي كتبين ان النظرية ديال التوغل وسط البلاد راه ممكن تكون فعلا صحيحه، فعلا ممكن انه تكون عندهم شي مدرسه اللي كتساندهم هنايا وكتدعمهم باش انهم يديروا ما بغاو. المهم الامر ما فيه انه داكشي ماشي عادي، ما خصوش يكون، وخاص الناس اللي عندهم غير على هاد البلاد، ملي كنقول الناس اللي عندهم غير على هاد البلاد وعلى هاد الدين هذا وعلى البيت المقدس وعلى المقدسات ديال المسلمين عموما، ما يدوش هادشي عادي مرور الكرام، والناس كاملين يتحدوا وقفوا وقفة رجل واحد. عطا الله الطرق باش انه نعبروا على ان هادشي ما خصوش يكون، واللي بغى يمارس شي حاجة يمشي يمارسها عندهم، وبانه داك الطقس بديك الطريقة كيبين بانه شي حاجة ماشي هي هذيك واقعه، والله اعلم، شي حاجة واقعه او لا شي حاجة كيتمهد لها انها توقع. ما عرفتش الصراحة، ولكن راكم عارفين، انا ما عرفتش ولكن نتوما راكم عارفين. اش كتصور vlog بحال هكا على حين غره كتعرف شنو تقول بالضبط، خصوصا انا دابا ما موجد لا فكرة لا والو، زعما في الفيديوهات normalement كيتوجد سكريبت ولا، المهم كتكون عارف الموضوع اللي غتهضر عليه. انا راه حليت كاميرا عاد قررت شنو هو الموضوع اللي غنهضر عليه. المهم كما قلت لكم في هذه القناة هذه غنبقاو نهضروا صافي طارقينها. فبان لي هذا الموضوع هذا اللي فعلا موضوع حساس للاغلبيه ديالنا اللي كيسكروليو في السوشيال ميديا، بقوة ما ولينا كنسكروليو وكنشوفوا اخبار اللي كل نهار كيخرج لك شي خبار اللي في شكل اللي grave، اللي حرفيا زعما كيكون grave، ولكن بقوة ما ولينا كنشوفوا واحد مور الاخر مور الاخر مور الاخر، كلشي ولا كيبان لينا عادي، وكلشي كيبان لينا زعما الانسان كيدوز داكشي مرور الكرام، اخبار ودازت وصافي. ولكن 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 هما اصلا الاجندات ديالهم داكشي اللي كيأسسوا ليه من سنين، ان الانسان ما تبقى تاثر فيه حتى شي حاجة، ما تبقى تجي غيره لا على العرض ديالو لا على بلادو لا على الدين ديالو لا على حتى شي حاجة. وكنشوف بانه الى حدود الساعة راهم ناجحين جدا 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 في هادشي. ف صدقا هادشي ما خصوش يدوز مرور الكرام. و ما عرفتش، يمكن خاص السلطات براسها دير شي حاجة، وإلا ما دارتش السلطات شي حاجة على الاقل حنا كمواطنين، حنا كناس عاديين اللي عندهم غير على الدين ديالهم وعلى البلاد ديالهم يديروا شي حاجة. Anyway هادشي اللي كاين. انا هنايا في هاد الطبيعة هادي كما العادة كنجي ندير ال sport ديالي هنايا، peace and love، وناجي الطبيعة كما كتشوفوا الكوان. هادشي اللي كاين. المهم الا كنتي اول مرة كتشوف هاد la chaîne هادي كما قلت لكم غنبقى نحط فيها لعيبات بحال هكا. شوف شحال وصلت في الفيديو، 4 دقائق واقيلا بارك علينا. غندير فيديوهات بحال هكا 4 دقائق 5 دقائق. حيت قليل اللي غيشوفهم وقليل اللي غيت intéressa ليهم. المهم، عجبك هاد العيد هذا، بغيتينا نستمروا فيه، متنساش تخبط ديك ال like، تشترك في القناة وتخلي شي تعليق الى اخره. ف peace لكم، نراكم في فيديو قادم ان شاء الله.